أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا كلما رزقوا منها من ثمرة كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا كلما رزقوا منها ثمرة رزقا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي هذا الذي رزقنا من قبل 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 وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون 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 إن الله لا يستحيي أن يضرب إن الله لا يستحيي أن
يضرب إن الله لا يستحيي أن يضرب إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعودة أن يضرب مثلا ما بعودة فما أن يضرب مثلا ما بعودة فما فوقها أن يضرب مثلا بعودة مثلا ما بعودة فما فوقها مثلا ما بعودة فما فوقها مثلا ما بعودة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم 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 حق काफ को लंबा नहीं करेंगे حق من ربهم حق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا يضل به كثيرا يضل به يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا
يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. يضل به كثيرا युदिल्लु बिही नहीं पढ़ेंगे जवाद भाई, युदिल्लु लू को लंबा नहीं करेंगे, युदिल्लु बिही कसीरा, يضل به كثيرا युदिल्लु बिही कसीरा वयहदी बिही कसीरा. يضل به يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. وما يضل به إلا الفاسقين. وما يضل به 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 إلا الفاسقين. وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. أن يوصل ويفسدون في الأرض. أن يوصل ويفسدون في الأرض. أولئك هم الخاسرون. أولئك هم الخاسرون. أولئك هم الخاسرون. أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم
ثم يميتكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون ثم إليه ترجعون هو الذي خلق لكم ما في الأرض هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم وهو بكل شيء عليم صدق الله العظيم صدق الله العظيم